خويا راجلي بغى يديرني زيف حياتي. صحة، باغيني نبقى غير نطيب ونصيب الدار، وفاش نتقاد تيتزايرو ما تعجبوش شحال. تصنتي نقول واحد القضيه. الاستاذ العظيم، الكلام ديالي كيكون موجه لواحد الفئة ديال الناس، فهمتي؟ انا اللي بغيت نشرحه للمتتبعين ديالي على ان كاين ناس خاصهم يعارضوا، كاين ناس خاصهم يتفقوا. دابا استاذه العظيمه، الراجل ديالك عنده الرغبة على انك تكوني ربة بيت مهليه في راسك وفي دارك وفي ولادك، وهذا الشيء هو اللي غيخليه ويبين لي على انه مهلي فيك، مهليه فيه، ياك؟ حيت وحده راجلها موفر لها السكن وما كتشكى لا من خيانة لا من ضرب لا من حتى شي حاجه، الدور ديالها هو انها ديها في راسها، في دارها، في ولادها. هاد ثلاثة الامور كيخليوك بطريقة غير مباشرة تهلاي في راجلك، حيت غتحط تسرينه عند النظر اليه، غيدخل للدار غيلقاها مزيانه، الوليدات بخير، انت كتشقشقي. هادشي اللي باغي الراجل. من الناس اللي كتقول لي انا راجلي رافض على انني نتقاد ليه، الدريات، بنات بلادي، العيالات، الامور اللي خاصك تقادي فيها راجلك لا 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 ترى بالعين المجردة. اللي كتصحاب راسها على انها غتقاد دير عكر احمر ودير حجبان غلاض بالكحل عاد باش تسمى تقادت، هذاك راه ماشي تقاد، فهمتي؟ هذيك امور نقدو نديروها لكن غادي للعرس مثلا، فهمتي؟ كانت شي قاله بينك وبين العيالات، راجلك راه خاصك تقادي ليه في شي حوايج ما يعرفهاش هو، ما غيفهمهاش، فهمتي؟ خدمي لي عقلك، ما نبقاوش حنايا غاديين معاه عا كنسمعوه باغي نديرو. العقل كلشي. ها الراجل، واش الراجل غيفهم في الامور اللي غتقادي فيها انت؟ واش لعمتي وتنقيتي والامور طيبه، راكم عارفين بلا ما نهضروا في ال détail ندخلوا في حيط عاوتاني. هاد السما هو غيشوف تكاع، غيشوف هادشي اللي كتهضري عليه انت. تحية لك، عطيني تعليق. صافي، هو ما باغيكش ديري هذاك العكار، ولا ما باغيش ديري هذاك الحجبان، ولا ما باغيش ديري ديك الطريقة ديال ما كنظنش انا راجل عنده مشكل على ان مرته معريه مشعره في الدار. انا كندوي في الدار، ما كندويش في الزنقه. الزنقة اللي كيحاسب ربي وعنده هو الاولوية انه يحكم عليك، حيت راجلك ما عنده. كاين شي واحد عنده مشكل على ان مرته ما ديرش الزيف في الدار، ياك؟ يقد يكون عنده مشكل في الضفار، ياك؟ نقادو ضفارنا حنا، صافي، نقادو ضفار. هاد ضفارك انت قاديهم، والله يسهل عليك. طيب، تعليق. راه تقادي، ملي كنقولوا كتقادي كتولي انت ثقة في راسك، وهذيك الثقة في النفس اللي كتولي عندك انت ملي كتكوني مرتاحة راه هي اللي داير عليها الفيلم، حيت مرا مرتاحة وثيقة في راسها غتبان للراجل انها جميله. مرا مكتئبه مضطربة واخا تكوني دايرة الشفار والضفار نعاود لك تبكي.